الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، حضرات الحكم وحاضرون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقدم أمامكم كلمات عديدة حول الموضوع أهمية الصلاة ومكانتها في الإسلام. أرجو منكم أن تسمعوا بكل شوق ورغبة. أيها الحاضرون الأجلاء، إن للصلاة في الإسلام مكانة مرموقة ومنزلة رفيعة لا يستهان بقيمتها ولا تغمض العيون عنها، لأنها هي المظهر الحقيقي الملموس لخضوع العبد لربه عز وجل والاستسلام أمامه. أيها الحاضرون الأجلاء، الصلاة هي الركن الثاني بعد الشهادتين، فهي أعظم الأركان الأربعة وأرفعها شأنا، إذ هي سكينة النفس وطهارة الروح ومظهر العلاقة الحقيقية بين الخالق والمخلوق، وبين العبد والمعبود، وبين القوي والضعيف، والغني والفقير، والرفيع والوضيع. فالناس يكونون في أصدق أحوالهم وأصح موقفهم وأزكى أوقاتهم عندما يقفون خشوعا بين يدي ربهم ويودون حقه ويرجون رفده ويطلبون هداه ويدرون خضوعهم المطلق له وحاجتهم الدائمة إليه. والمؤمنون مكلفون بالغدو والآصال من قبل طلوع الشمس وبعد غروبها أن يجتمعوا في مكان واحد ويقوموا في صف واحد ويتلوا كتاب الله وقوفا ويسبحوا بحمده ركعا وسجدا ويسلموا على نبيه جلوسا وقعودا. وفي هذه الأعمال المباركة هم يشعرون بما ينبغي لله من طاعة وتوقير وما يجب أن تكون عليه نفوسهم من طهر وصفاء. أيها الحاضرون الكرام، إن للصلاة في الإسلام منزلة لا تعدلها أي عبادة أخرى، فهي عماد الدين الذي لا يقوم إلا به، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام وعموده والصلاة وذروة منامه هي الجهاد في سبيل الله، وهي أول ما أوجبه الله تعالى من العبادات وأول ما يحاسب عليه العبد، وهي آخر وصية وصى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته عند مفارقة الدنيا والتحاقه بالرفيق الأعلى، يقول وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة: الصلاة وما ملكت أيمانكم. فهذه الحقيقة ليست خافية على أحد منا، أن الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ ما دامت روحه في جسده، فلا يجوز لهم أن يتكاسل أو يتغافل عنها أو يفرطوا فيها. حتى المقاتلين في الوغى مكلفون بالصلاة، فلا يجوز لهم أن يتكاسل أو يتغافل عنها، وقد شدد النكير على من يفرط فيها وهدد الذين يضيعونها، فقال جل شأنه: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وقال تعالى في القرآن المجيد: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ولا شك أن الصلاة هي التي تنزع مادية الحياة وآلامها عن النفس وتوجهها إلى الله بالذكر والدعاء والزراعة والخضوع لكبريائه وعظمته. ومن صلاة الجماعة التقوى الروابط الاجتماعية وتشتد العلاقات، والصلاة بين كل إنسان فتنمو أنه روح المساواة الحقيقية بين الخلق، ويبرز التضامن الإسلامي بين كل إنسان وبين رفيع ووزيع وبين غني وفقير. أيها الحاضرون الكرام، إن من فوائد الصلاة أنها تمحو الذنوب والسيئات التي يقترفها العبد، فقال جل شأنه: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. فحافظوا أيها الإخوان، لا تكاسلوا ولا تغافلوا عنها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. لا أريد إطالة الكلام وأعود إلى مسك الختام وأكتفي بالصلاة والسلام على خير الأنام، والسلام عليكم ورحمة الله.